السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير وإن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. صبحت عليكم بالخير إن شاء الله. صبحنا على العجة التونسية، هاد العجة اللي دارت ضجة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي، لحقت لي حتى ل 700 K على التيك توك، يعني عجبتكم بزاف بزاف والصح يعني جات بزاف بنينة. نبدأ وصفتنا على بركة الله، وما ننساوش دايما نصلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. أول حاجة درت شوية زيت. علاش درت الزيت؟ لأنه الطاجين تاعي جديد باش ما يلصقليش المرقز تاعي ويخسر لي. حطيت هذاك المرقز حتى تلق كامل الزيت تاعو ونحيته، نبدا نفرغ كامل هذاك الزيت، نخلي شوية قسما نقلي الخضر تاعي. رحت ضفت اول حاجة زريعه البسباس، يعني اللقطة راحت لي، زريعه البسباس راح تعطي لها الذوق بزاف بزاف رائع. ومن بعد نروحوا نضيفوا البصل. من الافضل انكم ديروا البصل الاخضر، والا ما عندكمش ديروا البصل الاخر، بصح ما تكثروش بزاف لانه باش ما يتلقلكمش المرورية. نروحوا نضيفوا الفلفل الالوان تاعنا، الا ما عندكمش ديروا الاخضر فقط عادي، قلوا مليح. ومن بعد روحوا ضيفوا حبه طماطم تكون مليحة وقطعوها مربعات وحطوها حتى هي تتقلى معاهم. اغلقوا على هذيك الخضر وخلوها تطلق الماء كامل تاعها باش نروحوا نكملوا باقي المقادير. نروحوا ندرسوا الثوم تاعنا كزوج سنينات هكا ملاح، ونحطوها تاني مع الخليط تاعنا ونزيدوا نقليو مليح. هنا ضفت انايا صلصه الطماطم، وانتم الا ما عندكمش صلصه الطماطم ديروها بالطماطم المصبره، انا ندير طماطم مصبره وتجيني بزاف بنينه يعني عادي. نروحوا نحطوا المرقز تاعنا اللي كنت قطعته الى نصفين، نحطوا يزيد يشرب مليح هذوك المرق تاع الخضر اللي تماك، ونضيفوا التوابل تاعنا. نحب نديرها في الاخر باش تقعد البنه تاعها. درت شوية كروية كركم وشوية فلفل احمر، تحبوا فلفل احمر حار ولا حلو كيما تحبوا نتوما. هي تحب الفلفل، يعني تحب لو كان ديروا فلفل دريس تجيكم خير خير. انا على جال الاطفال ما حبيتش نكثر بزاف الحار. نروحوا نمرقوا شوية فقط برك البنات باش يطلق، يعني باش نعاون الخضر تاعي يطلق الماء تاعها. وإلا شفتوا عندكم la sauce ما يشقاش انكم تمرقوا. نروحوا نغلقوا عليها ونخلو كامل هذوك المكونات يمتزجوا مع بعضهم. المرقز يطلق البنه تاعو، يزيد يشرب البنه تاع الخضر، الفلفل تاعي والبصل يزيدوا يتلقوا مليح. ومن بعد نروحوا نضيفوا البيض تاعنا. الملح تحبوا ما ديروش لانه المرقز معروف عليه مالح، ما يشقاش ديروا. الا حبيتوا ديروا شوية برك باش ما تفسدوش الاكل تاعكم. شوفوا بعد ما غلقت عليه، شوفوا كيفاش طلق المرق تاعو جا ما شاء الله. نروحوا نديروا فتحات ونحطوا البيض. البيض هو من الاحسن يجي ماشي طايب مليح، وانتوما والاختيار تاعكم، وديروا رشه مليحة تاع المعدنوس. وشوفوا هذيك النتيجة كيفاش جات واحد العجه ما شاء الله، ريحتها تضرب في كامل المنزل، بنينه بنينه بنينه، يعني ما تقدروش توصفوا، ما تقدروش يعني نوصفها لكم حتى تجربوها البنات. جربوها ودعوا لي بالخير، يعني جات ما شاء الله، جات بزاف بنينه. ان شاء الله كنت وفقت في وصفه اليوم. تهلاو في روحكم في فيديوهات مقبله ان شاء الله. سلام.